يبدو أن صناع السينما العالميين ما زالوا متأثرين بشخصية النجم المصري لعالمي عمر الشريف، فحسب موقع فريتي قام المخرج المصري مارك لطفي والمخرج السويدي أكسل بيترسين بالتعمق في مسيرة النجم الأسطوري المليئة بالأحداث، وتتبع كيف شكلت السياسة المصرية في الخمسينيات الشخصية المركبة للنجم الدولي، لتقديمها في فيلم وثائقي يكشف حياة وأزمنة عمر الشريف على وجه الخصوص. كيف أدت سياسات الرئيس جمال عبد الناصر والمناخ السياسي في ذلك الوقت إلى تغيير اسمه واعتناق الإسلام ليصبح لاحقا فنانا عالميا. عمر الشريف توصف حياة شريف ومسيرته المهنية حسب الفيلم بأنها عملية توازن دراماتيكية تقع على محور الشرق والغرب، وتتضح من خلال مئات الشخصيات التي لعبها على الشاشة وخارجها في المشهد السياسي المتغير لهوليود والشرق الأوسط. والفيلم بعنوان وعمر الشريف اسمه الأصلي ميشيل ديمتري شيلهوب، عاش ما بين 10 أبريل 1932 10 يوليو 2015. ومن أشهر أدواره بطولة كل من أفلام دكتور جيفاغو والفتاة المرحة ولورانس العرب، وترشح الشريف لجائزة الأوسكار، كما نال 3 جوائز جولدن جلوب وجائزة سيزر. وتزوج عمر الشريف من الفنانة القديرة فاتن حمامة عام 1955 بعد قصة حب كبيرة تعتبر من أعظم قصص الحب في تاريخ السينما المصرية، ومثلا سويا العديد من الأفلام أولها صراع في الوادي وآخرها نهر الحب. وقد تحول عمر الشريف إلى الإسلام من أجل الزواج بها، وأنجب منها ولدا وحيدا هو طارق الشريف الذي ظهر بعمر 8 في فيلم دكتور جيفاغو، ثم تطلق عام 1974، وبعد ذلك لم يتزوج عمر الشريف أبدا. وفي الولايات المتحدة انتشرت شائعات عن وجود علاقة حب بينه وبين النجمة العالمية الشهيرة إنجريد بيرغمان، ولكن لم يتم تأكيد أو نفي هذه الشائعة. عمر جونيور هو الحفيد الوحيد الذي يعرفه الجمهور للنجم العالمي الراحل عمر الشريف، إلا أنه أثيرت حالة من التساؤلات والجدل خلال الساعات الماضية بعدما نشر الفنان محمد رمضان مجموعة من الصور للمقتنيات الخاصة بالفنان الراحل من داخل منزله وبرفقة حفيده كارم ووالدته، وهو ما أثار عاصفة من التعليقات حول هوية حفيد عمر الشريف، وهل بالفعل لديه حفيد آخر بخلاف جونيور. يعتبر عمر جونيور هو الحفيد المعروف بشكل أكبر لجمهور النجم العالمي الراحل عمر الشريف من نجله الوحيد طارق، وذلك بسبب الشبه القوي الذي يجمع الجد والحفيد، بالإضافة إلى أن عمر ظهر برفقته في عدد من المناسبات، كما كان حريص طوال الوقت أن ينشر العديد من الصور التي تجمعه بأجداده من ناحية والده عمر الشريف وفاتن حمامة. عمر جونيور هو أو أكبر أبناء طارق الشريف، والذي أنجبه مزيجته الأولى من السيدة الكندية ديبي عام 1983، وخلال طفولته كان يتنقل ذهابا وإيابا بين مونتريال وباريس والقاهرة، وحصل على درجة الماجستير في السياسة المقارنة من كلية لندن للاقتصاد ودرجة في الفنون المسرحية من معهد لي ستراسبيرج، ويبلغ من العمر حاليا 40 عاما، وتجمعه علاقة قوية بشقيقه الأصغر أكرم، حيث نشر مجموعة من الصور التي تجمعهما معا في مناسبات مختلفة.